بسم الله الرحمن الرحيم. قراءة الصف الأول الابتدائي صفحة 61. عندنا الموضوع المطر نازل. عندنا اليوم موضوع الفتحة أو الألف واللام تنقرئ هنا بس تنكتب فتحة. المطر، المطر، المطر نازل. الولد يقول المطر نازل. البرد قليل. أنا أريد المطر. طبعا هنا عندنا المادة، طبعا أوصلها بهاي الكلمة مباشرة. أنا أريد المطر. الورد يريد المطر. ماء المطر مفيد. ماء المطر مفيد. مطر، مطر، المطر، مطر، المطر، ماء المطر، ماء المطر. تنتبهون على الفرق، مطر، المطر، ماء المطر. إن شاء الله بالتوفيق إلى جميع الطلبة إلى الدرس القادم إن شاء الله.